ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه النهارده؟ ان شاء الله هنعمل مع بعض احلى صينيه كوسه بالبطاطس بالصدق. المكوناتنا هنا عندنا ايه؟ عندنا ربع كيلو بس صدق، بصلايه مبشوره، تومتين متقطعين قطع صغيره او مهروسين، حوالي 5 طماطمات مضروبين في الخلاط. وعندنا هنا 3 كوسات كبار عليهم جزرتين و3 بطاطسات، كلهم متقشرين ومتقطعين ومغسولين وزي الفل. يلا بينا هنجيب الصينية اللي احنا هنشتغل فيها على البوتاجاز، وهنحط فيها زيت او سمنة، وبعد كده هننزل بالصدق. نزلنا بحتة سمنة، نحط عليها شوية زيت، ولما هيسخنوا كويس هننزل بالصدق نشوحه. ده اول حاجة. يلا ننزل بالصدق، بسم الله. هننزل بقى بالبصلة الثومة، هننزل بقى بالكوسة والجزر والبطاطس. الجزر على فكرة اختياري، لو مش عايزين تحطوا جزر ما تحطوش. هننزل بقى بالصلصة. على فكرة في طريقة تانية برضو، احنا ممكن نعمل كله ني في ني، نحط الصدق على البصل على الصلصة على البطاطس والكوسة، ممكن نحطهم كلهم مع بعض في الصينية ونعمل ونسيبهم يدوا مع بعض، ونحط ملح وفلفل ومعلقة صلصة لو حابين. وهي هتبقى جميلة برضو، وهتبقى اسهل لكم. هنسيبها بقى على نار عالية تدي كده شوية. بصوا بدأت تبقبق اهي. تعالوا نراجع بقى المكونات. احنا عملنا ايه؟ حطينا الصدوق شوحناه، وبعد كده نزلنا عليه بالبصلة، وبعد ما نزلنا عليه بالبصلة حطينا البطاطس والكوسة والجزر وصلصة الطماطم، و زي ما قلت لكم عايزين تحطوا توم، ملح، فلفل اسمر، لو عايزينها لو بتحبوا الاكل حراق سبايسي هتحطوا برضو قرن فلفل حراق. انت ليكي مطلق الحريه تطلعي الصينيه دي زي ما انت عايزه، بس انا قلت ايه اديكوا فكره جديده عشان نغير روتين الاكل شويه وبأقل الامكانيات، يعني اكله موفره واقتصاديه زي ما انا معوداكم على الاكلات الموفره والاقتصاديه اللي هي سهله، ما بتاخدش وقت وما بتكلفش، وهتلاقي مكوناتها موجوده في بيتك دايما. يعني ايه الوصفات اللي انا بنزلها ولسه هنزلها هتلاقوها حاجات متوفره في كل بيت، حاجات اقتصاديه بسيطه متوفره في اي بيت. طبعا الكوسه مفيده جدا، كلها حديد. بصوا بدأت تغلي اهي. لو عايزه تحطي عليها ورق لورا بيديها طعم جميل برضو. وما تنسوش رشة السكر. اي حاجة فيها صلصة هتعمليها فيها صلصة او طماطم او كده ما تنسيش رشة السكر، عشان الحموضة بعد الاكل وكده تبقى اكلة خفيفة على المعدة.
هنغطيها بقى وهنوطي النار شوية وهنسيبها تستوي براحتها. لو الصلصة نشفت شوية ممكن تزوديها مية سخنة او شوربة لو عندك، هتبقى جميلة قوي برضو، بحيث ان هي تبقى على طول بالمنظر ده كده الصلصة مغطياها وتفضل مبمبكة كده. تمام. يلا بقى هنجيب غطا وهنوطي النار شوية وهنسيبها بقى ايه تستوي براحتها خالص. زي ما قلت لكم لو عايزين تحطوا معلقة صلصة هنحط عادي، مفيش مشكلة يعني. معلقة الصلصة هتديها لون احمر اكتر. خلاص غطينا الصينية. الاكلة دي بيتعمل جنبها ايه بقى؟ رز ابيض عادي او رز بالشعرية، ابيض بالشعرية لو انتي حابة. انا هعمل رز ابيض عادي، وممكن نعمل جنبها سلطة، يعني هتبقى كوسة بالبطاطس ورز وسلطة. يلا هروح اعمل الرز. الله ريحتها طلعت، شم ريحة فظيعة، ريحتها رهيبة بجد ما شاء الله، اللهم بارك. هنسيبها برضو تكمل سواها. ما شاء الله اللهم بارك، ريحتها فظيعة، ريحتها تحفة. بصوا الحلاوة. هنسيبها برضو تكمل سواها. لما توصل بقى للمرحلة دي شوية كده داخلة خلاص على السوا، فاضلها شوية صغيرين يعني وتستوي، هنحطها بقى هنولع الفرن ونحطها في الفرن لحد ما تبقى ايه بقى، بنحبها محروقة. عارفين الكوسة كده مع البطاطس لما يبقوا محروقين كده في الفرن؟ هوريها لكم بقى لما تطلع بإذن الله. ايوه هو ده الشكل اللي احنا عايزينه النهائي. بصوا محمرقة ازاي. يا رب تكون الوصفة دي عجبتكم. انا عملت الرز وهجهز دلوقتي السلطة. طبعا بعد ما بنشغل الفرن من تحت حوالي ربع ساعة كده، بنشغل بقى الشواية هي اللي بتدي الحروقة اللي على الوش دي. تمام. وبتشغلوا الشواية يعني قبل الأكل على طول. ده بقى كان الشكل النهائي بتاعنا. يا رب تكون الوصفة عجبتكم. مش عايزاكم تنسوا بقى تعملوا اشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان بإذن الله يوصل لكم كل جديد. السلام عليكم.